كثير ناس بتشتكي من الروائح من المغاسل. إليكم الحل. في عنا هذا الخرطوم، لاحظوا كيف راكب. هاي الطريقة غلط، لازم يكون بهذا الشكل، عامل S لتحت. وقت اللي بيصير بهذا الشكل بيعبي مي هون، بيمنع الهواء من الدخول إلى الأعلى وبيمنع الريحة بهذا الشكل.